الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ونصلي ونسلم ونبارك على النبي الأمين قائد غر المحجلين الميامين بأبي وأمي صلى الله عليه وسلم. صلي عليه حبيبي رب العالمين. يمكن كتير منكم استغرب العنوان إن في كلاب برية اللي هي مشهورة بشراستها بقوتها تنقذ 90,000 شخص. أيوة، في يوم الأربعاء 28 يوليو سنة 1976 استيقظت مدينة في الصين كاملة على وجود كلاب برية مفترسة في مدينتهم تنبح بشكل هستيري غير طبيعي. كلاب برية مفترسة مرعبة ومزعجة، كانت مشكلة كبيرة. ما كانش قدامهم حل غير ان هم لازم يخلوا المدينة كلها من السكان لحد ما يخلصوا أزمة الكلاب دي ويشوفوا لها حل. تخيل 90,000 شخص، 90,000 نسمة راحوا من بيوتهم بسبب الكلاب البرية دي. هل تتخيلوا شعور أهل المدينة إن هم كانوا بيتمنوا إن الأرض تتشق وتبلع الكلاب دي؟ أربكت حياتهم، قلبت لهم الدنيا. حاجة غريبة فعلا، وفعلا حصل. أخلوا المدينة كلها 90,000 نسمة لحد ما المدينة فضيت مبقاش فيها غير الكلاب دول. بعد ساعات من خروج السكان حدث أكبر زلزال شهدته الصين، وهو زلزال تنغشان العظيم. زلزال تنغشان دمر أبنية المدينة كلها وبهدل الدنيا خالص، يعني عايز نقول نسوي الأبنية دي بالأرض. هنا عرف أهل المدينة بعدها إن الكلاب البرية كانت تنبح لأنها حست بالزلزال قبل وقوعه. الكلاب حركها الله عز وجل بوقت معين كي تنقذ حياة 90,000 شخص من سكان المدينة من موت محقق. كانوا يرون في المدينة أن الكلاب كارثة. فعلا كانت كارثة، لكنها كانت كارثة عذاب في باطنها رحمة. عشان كده اللي عايزين نستفيدوا من ده ايه؟ ان انت قد تكون هناك تنبيهات لتدفع عنك ضر او ضرر اكبر لا يوجد فيه في اللحظة دي افضل من التسليم لإرادة ربنا سبحانه وتعالى. هو القادر على تسخير الكون كله لإسعادك أنت وراحتك أنت وحمايتك أنت من كل شر. عشان كده ثق بالله وتوكل على الله، فالحمد لله دائما وأبدا. ربما يحصل لك حاجة في ظاهرها شر ليك أنت، أما في باطنها هي رحمة بك أو هي رحمة بك. فثق بالله، فالكون كله يديره المولى عز وجل بحكمة بالغة دقيقة في كل شيء سبحانه جل جلاله. بحبكم في الله، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا تنسى مشاركة الفيديو حتى يستفيد كل مسلم مع قناة اعرف دينك.